جبلك هبه ما كلوش حلال، جبلك جواه تشكيله متلخبطه، فيها الحلو والماسخ، فيها الخير والشر، بس الماسخ اكثر. جبلك ما حمل شي يشيل جواه تاني، الناس اللي بتحبهم بيموتوا، اللي بتكرههم عايشين. خايف يا هيبة، خايف جبلك يتهد وتتهد معاه. جبل الحلال يا هيبة بيجي وهم كبير، وهم كبير بتداري فيه الحرام كله، وجبل الحلال ملهوش في الشمال. عندك كتير يا هيبة، عندك كتير، بحرين ونيل وبيوت وكسوف، عندك أهلك وناسك، عندك كل ده، بس برضك فقير. عندك المية الحلوة وعطشان، عندك رجالتك وسلاحك، بس متكتف وخايف، ونفسك فؤاد يولسك، خايف من أخوك، وخايف من كين، وخايف من مجهول، كل دهوة الخوف وه. زيك زي المركب خرم صغير فيه يغرقك، بعد ما شفت ابنك ببطن امه وراح راح الوريث، راح عبد الرحمن، يا ترى انت فين يا قلب غنيمي؟ فايتنا لمين يا منصور؟ وحشتنا طلتك، ميت الرجوع، حترجع يا منصور؟ من بكرة تروح يا كريمة، غيبتك طولت، والأرض والبيوت اللي هناك محتاجة رعاية. من غير ما تقول يا حكم، هاخد أحمد وطاها ونرجع البلد، بس كنت محتاجة أغلي ورش. يعني إيه؟ عاوزني أمشي؟ أخد حلال ربنا الأول. ما الحلال كتير، البسبوسة حلال، الجاتو حلال. عايزة ورث يا حكم. ورثك إيه يا أختي؟ أنت مش خدت الكام فدان؟ عاوز ايه تاني يا كريمة؟ عايزة البيت القديم. واه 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 يا بنت امك، عاوزة البيت الكبير؟ ده خرابة. الخرابة دي بقيت على وش الدنيا قدام الطريق الجديد في سوهاج، 8 متر بجيب الشيء الفلاني. وانت عاوزة تكوشي على البيت وحدك؟ ما انت ما صبرش لما يرجع اخوك وعاوز تكوش بدري بدري. واخويا فين؟ انت فين يا ابو هيبه؟ ربنا يرجعه بالسلامه. بعد الشر من اخبار السوق،
اخويا راجع راجع. عرفت منين انت كمان؟ من الحلم اياك. عرفت من اخوي. اخوك مين؟ كلمك ولا ايه؟ يا ريت تروحي له. ليه؟ هو انت عارف هو فين يا حكم؟ يا ريت اعرف، كنت ارتحت. حديك البيت يا كريمة. ايتها خدمة تاني؟ تديني عقد البيت الصبح امشي. ماشي ماشي. عزيها صباح انت كمان. انا مش هتنقل من هنا الا لما اخويا يرجع. خليكي قاعدة كده عاملة زي جوزك، لا خير ولا شر. اخويا راجع راجع. يبقى من هنا لحد ما يرجع اخوكي ان كان راجع ما عاوزكيش تجي القاعة دي هنا يا صباح. الله الله الله، ايه النشاط ده يا ابو عطيه؟ كل يوم اجتماع؟ الله اكبر عليك. اقعد اقعد يا فالح. ما قادرش، عاوز انام. بقول لك تاجي تبقى تاجي. كل واحد يشوف حاله، ما عاوزش رط في الكلام. روح يا خلف على شرم. وانت يا عطيه، انا موافق تتجوز بنت الوزير السابق. ايوه كده. وابقى شوف ليها اخت ولا حاجه عشان اخوك ماهر. لا يا ابو عطيه، سيبك مني وخليك في خلف عطيه. رايح فين؟ لسه دورك جاي يا ماهر. دوري جاي فين؟ عمي راجع. عمك مخه طار. اللي شافه قلبي خترف.